بغرير اللي ناجح بمقادير اللي مضبوطة، وان شاء الله غادي ينجح معكم. تابعوا معايا la vidéo. السلام البنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. اليوم البنات غادي نصاوب معكم شوية ديال البغرير. غادي نحتاجو 4 الكيسان ديال المدافي، وبنفس الكاس البنات غادي نعبرو الدقيق. غادي نضيف 2 كيسات تاع الدقيق الابيض وكاس تاع السميده. ها الكاس الاول، ها الكاس الثاني، وكاس واحد ديال السميده. غادي نضيف معلقه ديال الملحة، معلقه تاع سكر حبيبات، معلقه تاع الخميره ديال الخبز، ومعلقة تاع الخميره ديال الحلوة. صافي غادي نديرو كلشي يطحن مزيان وغادي نرجع معكم. صافي البنات هذا هو القوام ديالو كيفاش خاصو يجي. غادي نخليه يرتاح واحد 10 دقائق. صافي غادي ندوز نخبزو ان شاء الله. وهنايا البنات رانا قسمت الخليط ديالي ديال البغرير نص، غادي نضيف عليه واحد المعلقة تاع الكاكاو، كيجي البنات زوين وبالخصوص الوليدات كيعجبهم. صافي غادي نبدا نخبز دابا ان شاء الله وانتم معايا. وهذا البنات هو الشكل النهائي تاع البغرير كما كتشوفوا معايا. كيجي البنات اكثر من رائع، كيجي البنات بحال الشهده ما شاء الله. غير التزموا بالمقادير اللي عطيتكم وغادي ينجح معاكم ان شاء الله. وشكرا على المشاهدة، والى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.